عرفتوا دابا في هذه اللحظة هذه اللي انا كنهضر معاكم، كاينين شي ناس ظلموني ظلما ما نسمح لهم عليه لا دنيا لا اخره، واتهموني شي تهم باطله جملة وتفصيلا، وهما عارفين انها تهم باطله، وخيطوا وفصلوا ولبسوني شي حوايج اللي بحال مثلا نعطيكم مثال ديال السحر والشعوذة، انني انا سحاره. يا الله دابا واش حنا تعادينا تا مع الناس باش نتعادى انا مع سيدي ربي؟ دابا تخيلوني انا امارس، انا تخيلوني سحاره يلا مثلا، هذه وحده من اولاني انا فاسدة، انني انا خائنة، انني انا عاهره. عرفتوا شي حوايج اللي تخيلوا معايا ان هادشي هذا كله اللي قلت لكم حتى حاجة ما ضراتني. الحاجة الوحيدة اللي ضراتني هي انني هاد الناس حيت هما قراب انهم يتهموني بالسحر، اقسم بالله، حيت انا عارفه راسي انسانه شريفه عفيفة. وتخيلوا معايا ان هذيك التهمة ديال انني امارس السحر اكثر حاجة، يعني ان شي شخص الا بغاني انني لا استحق انني نتبغى، يعني انا مارست السحر باش انني نتبغى، ولا انني تخيلوا معايا انا سحاره. حي حي قلبي ضرني، ما ضرني لا حتى حاجة، mais هادي علمتني بزاف. شفتو باش انني انا بشخصيتي وبثقتي في راسي وبالعوريه ديالي كامراة نمشي ونمارس السحر. تخيلوا معايا، يعني انا انسانه ضعيفة لهاد الدرجة امشي نمارس السحر والشعوذة ونعادي الله. علاش؟ زعما ما قادراش ندير حتى شي حاجة بشخصيتي، بزيني، باخلاقي، بقرايتي، بمستوايا، بتفكيري، غنمشي وغنمارس الشعوذة. ملي كتكوني ما عندك حد كديري في سيدي ربي هو كلشي، مستحيل تخوني سيدي ربي، هذه خيانة ديال الله. انا غنخون سيدي ربي، هو اللي وكلني وشربني ورباني وقراني وعلمني وهزني وهز بناتي، وغنخون سيدي ربي. حسبي الله ونعم الوكيل. والظلم ظلمات يوم القيامة. شوفوا واحد الخلاصة زوينة، هو انه جاب الله كاين الله، والله جاب الله كاين الله. اما كراهم الاكسجين شتي والله تيقطعوها عليك بالله الذي لا اله الا هو والذي لا شريك له. هذا الشيء هذا غير السحر، فما بالك انني فاسدة وعاهره ومدمنه وانني شنو اخر سحاره وداك الشيء كامل اللي قلت لكم déjà. سبحان الله، ما كيتهم بالسحر الا السحار، وعندي اوديوات. ما كيتهم بالعهر الا العاهر، وما كيتهم بالفساد الا الفاسد، وما كيتهم بالخيانة الا الخائن. كل هي هكا، هي غاده بحال هكا. سبحان الله، اللي فيه شي حاجة كيتهم بها الناس، mais الحمد لله كاين الله، جاب الله كاين الله. وربي راه كيقولنا ملي تظلم هز يدك للسماء وقل حسبي الله ونعم الوكيل، والظلم ظلمات يوم القيامة، حسبي الله ونعم الوكيل. عاوتاني حاجة اخرى انا قلت لكم ديك النهار، انا ما عندي زهر في الدنيا، وانا استسلمت لهذه القضية هذه. ماشي ما عندي زهر، عندي زهر في الاخرة ان شاء الله مع سيدي ربي. انا وقيله يا ربي تسمح لي لهاد الهضرة غنمشي الجنة direct ان شاء الله يا ربي. خصني غير ندير حجابي ونكون بصح انسانه ديال الحجاب، ماشي دايرة الحجاب وكنمارس السحر. هادو هما الحوايج الخايبين بزاف. ان شاء الله يا ربي تهديني وتهدي الناس كاملين. دعيو معايا بشي عمره، والله قلبي محتاج للعمرة، والله بغيت نمشي العمرة.